رامي، جودة تستحق الثقة. هذا البرنامج برعاية رامي. إيغيسات، الرائد الجزائري في التكنولوجيات الإلكترونية والكهرومنزلية، وأول صانع لتلفزيون Ultra HD في الجزائر. هذا البرنامج برعاية إيغيسات. السلام عليكم. البرازيل من البكري تجيب لنا les grands joueurs، وال joueur تاع اليوم اسم كبير في البالون، فيكتور بولبا فيريرا المعروف بريفالدو. Joueur très intelligent، يقدر يبدل لك الماتش في اي لحظه، عنده رجله اليسرى سم كيما يقولوا، ويماركي كيما يحب، le roi des feintes. بدا يلعب في ال première division في كورينثيانز في البرازيل، من بعد راح البالميراس، من بعد après وين راح؟ الديبورتيفو لا كورون، وين بان في اسبانيا، خطفته برشلونة 24 مليون دولار، وال saison الاولى ماركا 19 buts ودا championnat ولا قوة ضاربه في l'attaque ودا meilleur joueur du monde في 99. ريفالدو ثاني تلعب deux coupes du monde في 98 ودا coupe du monde 2002. و le but اللي ما ينساش هو ال coup de ciseaux اللي ماركاها الكانيزاريس كي لعبت البارسا فالونس وماركا هاتريك 3 buts، خلات البارسا تلعب la Ligue des champions. لعب ريفالدو في الميلون بصح ما نجحش، وين كان remplaçant، و fin de carrière لعب في نادي موغي ميريم في ساو باولو، ويبقى ريفالدو parmi les meilleurs joueurs اللي جابتهم البرازيل. Coupe d'Afrique 2000 نظموها ما بين نيجيريا والغانا، 16 équipes 4 groupes. Groupe A كان هو مجموعة الموت اللي كان يجمع غانا الكاميرون والكوت ديفوار في groupe واحد ومعاهم الطوغو، وجازت من هذا ال groupe الغانا والكاميرون. الكاميرون اللي كانت عندها équipe بوترتيك، سونك، ايتو، بوما، فوي، اولمبي، la grande équipe، واللي malheureusement طاحوا مع الجزائر في ال quart de finale وربحت الكاميرون 2-1. والنيجيريا هذاك الوقت كان عندها فريق الأحلام اللي كان عندهم فينيدي، أوكوشا إلى غير ذلك، واللي لحقوا la finale كي ربحوا Sud-Afrique 2-0، وتونس لعبت مع الكاميرون وربحت الكاميرون 3-0. Match final بين ال gabarit تاع الكاميرون و la technique nigériane، وصرا suspense كبير. بدا الماتش الكاميرون ماركت الأولى إيتو وزاد مبوما الزوجة، وهنا تقول الماتش خلاص. ولات النيجيريا وماركا رافائيل تشوكو وغاليزا اوكوشا ب tir من البعيد، راحوا les tirs au but، وهنا داتها الكاميرون وكلاسا buteur براتليت تاع ال Sud-Afrique. المغربي سعيد بالقولة الله يرحمه هو الحكم العربي الاول اللي دار finale coupe du monde، وكانت في فرنسا في 98 ولعبت فرنسا البرازيل وربحت فرنسا 3-0 وجبت 7 افيرتيسمون وحمراء لدوساي تاع فرنسا. بدا تطبيق ال but en or Coupe d'Europe 96 في الانجليز، ماركاها بيرهوف في match finale Coupe d'Europe 96، وال but en or الاول ثاني اللي تماركا في ال Coupe du monde ماركاه لورون بلون في مونديال 98 كي لعبت فرنسا مع الباراغواي في ال huitième de finale، وعليها شكاو منه بزاف وحبسوه في 2004. عندهم الحق، يحبس القلب شغل واحد تير عليك. في 1970 البرازيل دات Coupe du monde pour la troisième fois، سما احتفظت ب la Coupe du monde جول ريمي، ومن مونديال 74 ولات هذه la coupe World Cup فيفا حتى للان. ولا دات هذه الخطره في المونديال تاع البرازيل الالمان ولا البرازيل ولا الطاليان ولا الارجنتين تديها pour de bon، هما ناش عارفين كاع كيفاش راح يكون trophée تاع ال Coupe du monde اللي موراها. وفاق سطيف الكحله والبيضة دائما مشرفتنا في الخارج، surtout في 2007 كي دات دوري ابطال العرب وطاحت في la finale مع الفيصلي الاردني ولعبوا aller-retour، وقدرت الوفاق تجيب match nul وحده بوحده ب le but تاع اديكو، وفي ال retour فريد طويلي ماركي le seul but، سطيف تفوز بكأس العرب وتزيد تكونفيرمي la saison اللي موراها وتلحق la finale pour la deuxième fois مع الوداد الرياضي المغربي. اللي ربحوهم aller-retour 2-0 بمجموع les buts. في ال aller ماركا فريد طويل وفي ال retour ماركا زيايا. وبلا ما ننساو انه الوفاق la seule équipe اللي دات Ligue des champions africaine في 88 وهما في ال deuxième division. سطايفيه دائما مفرحينا، تحية منا لكاع وفاق سطيف. إيغيسات الرائد الجزائري في التكنولوجيات الإلكترونية والكهرومنزلية وأول صانع لتلفزيون Ultra HD في الجزائر. هذا البرنامج برعاية إيغيسات. رامي، جودة تستحق الثقة. هذا البرنامج برعاية رامي.